السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم النهاردة وفيديو جديد، وكل سنة وانتم طيبين بمناسبة شهر رمضان الكريم. ربنا يعود علينا وعليكم إن شاء الله بكل خير. النهاردة هنعمل مع بعض الكوستر دوت أو المفرش لو حد حب بيسميه مفرش. تقريبا هو 30 سنتي بخيط إليزا قطن جولد. ما تقريبا خد شلة. مش صعب، وبالخطوات هنقدر نعمله مع بعض. يلا حبايبي مع بعضينا نبدأ مع بعض ونعمل الكوستر والمفرش بتاعنا. سهل جدا وسريع وما خدش وقت، وفي يوم واحد وساعتين 3 قدرنا نعمله. ان شاء الله باذن الله. اللي عجبه الفيديو يعمل لايك معانا، واللي ما اشتركش يشترك. ويلا بينا حبايبي المشتركين معايا كل اللي شايفيني نبدأ مع بعض نعمل الكوستر مع بعض والمفرش الجديد دوت بكل خطواته وكل تركاته وكل خطوة بيه خطوة خطوة. ويلا بينا ان شاء الله ومع بعض مع المفرش. النهاردة هنعمل الدائرة السحرية في بداية شغلنا بالشكل ده اهي، ونعمل اول غرزة بالشكل ده، وبعدين نمسك الخيط كده ونطلع 1 2 3. اجي اعمل عمود لفة، بعدين سلسلة، عمود لفة تاني، سلسلة، عمود بلفة، وهكمل 12 عمود بلفة وارجع لكم تاني. تمام، 12 عمود سلسلة، عمود وسلسلة عمود سلسلة لغاية لما نوصل ل 12. كده انا وصلت لاخر الغرزة 12، وعملت غرزة بتاعتي اللي هي بين العواميد. بقى اجيب الخيط واشده كده في البداية عشان اقفل الدايرة. تمام، باجي اجيب الخيط اللي انا بشتغل بيه اهو، وباجي 1 2، وباجي على الغرزة هنا التانية وبعمل منزلقة بالشكل ده. بطلع 1 2 عمود، وباجي في نفس المكان هنا في العمود بتاعي دوت وبعمل عمود تاني. تمام، وبعمل سلسلة سلسلة، وباجي في العمود اللي وراها هنا وقبليه حتة صغيرة فيه فراغ بدخل فيه وبعمل عمود بلف، وفوق العمود هنا بعمل عمود تاني. بقى فوق العمود دوت بعمل 2 وبعمل غرزة، وباجي العمود اللي وراها هنا بعمل في الفراغ بعمل غرزة عمود بلفة، وبعدين باجي فوق العمود بعمل عمود كده، بعمل 2 فوق العمود واعمل سلسلة، وباجي في نفس السلسلة اللي انا عملتها فراغ بعمل عمود، وباجي في العمود دوت بعمل عمود كده سلسلة، وهنا في العمود ده بعمل 2 سلسلة. فوق العمود بعمل 2 عمود وسلسلة، وفوق العمود بعمل 2 عمود بالشكل ده فوق العمود، وسلسلة فوق العمود 2، وسلسلة فوق العمود بالشكل ده. بفضل انا اشتغل كل عمود فوقيه 2 عمود وسلسلة، 2 عمود وسلسلة. تمام، لغاية اخر السطر. كده انا وصلت كده لاخر السطر، وبعمل غرزة سلسلة، وباجي في تاني غرزة هنا وبعمل غرزة منزلقة بالشكل ده. تمام، وبطلع 2 سلسلة
عملت 2 سلسلة، وباجي فوق العمودين دول. انا عملت عمود دلوقتي، والعمود التاني قبل ما احصله في النص بعمل عمود بلفة، وده التزايد بتاعي، وبعمل عمود بلفة تاني. بعمل سلسلة وبدخل في الغرزة هنا فوق العمود، بعمل عمود بلفة، وفي النص هنا بعمل عمود، والتاني كمان فوق العمود التاني. تمام، يعني العمودين دول بعمل فوقهم 3 عواميد بلفة، وبعدين بعمل سلسلة، وبرضو فوق العمود بعمل عمود بالشكل ده، وبعدين العمود التاني قبل ما اروح له في مكان فراغ بعمل عمود، وبعمل فوقيه عمود بلفة. بعمل غرزة سلسلة، وباجي برضو في اول عمود بعمل عمود، وفي الفراغ اللي في النص كده بعمل عمود تاني، وجنبه بعمل عمود تالت، وبمشي بنفس الترتيب دوت لاخر السطر. تمام، اكمل وهوريكم. اكمل انا لاخر السطر وهرجع لكم. انا كده عملت الدور التالت، وهاجي في الاخر هنا وهقفله. عملت غرزة سلسلة، وبعدين بقوا 1 2، وبدخل في السلسلة التانية دي وهعمل منزلقة بالشكل ده. تمام، بدخل الدور الرابع 1 2، وباجي هنا في الغرزة دي وبعمل عمود بلفة، وفي العمود التاني بعمل عمود، وفي العمود التالت بعمل عمود. بقى كده عندي 4 عواميد بلفة. بعمل غرزة سلسلة، وباجي في العمود ده بعمل عمود، وفي الفراغ ده بعمل عمود، واللي وراه بعمل 2 عمود. تمام، كده انا عملت 4 عمدان، 3 2 3 4. تمام، بعمل غرزة، وباجي هنا بعمل عمود، واللي وراها عمود، وهنا في الفراغ عمود، وفوق العمود التالت بعمل عمود، وهكذا بقى اكمل السطر لغاية الاخر. عملت الدور الرابع وخلصته بالشكل ده، وهاجي اعمل السلسلة الاخرانية وبالغرزة التانية، وبعمل منزلقة بالشكل ده، وبطلع 1 2، وباجي في العمود اللي وراه بعمل عمود، والعمود اللي وراه بعمل عمود برضو كده 3. بين العمودين بعمل عمود، وفي العمود الرابع بعمل عمود عشان يبقوا 5 عواميد. بعمل غرزة اهي 5 عواميد. تمام، باجي برضو عملت السلسلة، والعمود اللي ورا بعمل عمود، والعمود اللي وراه بعمل عمود، العمود التالت بعمل عمود، وبين التالت والرابع بعمل عمود، وفي الرابع بعمل عمود. يبقى انا كده عملت 5 عواميد وسلسلة اهي. تمام، كده الترتيب اهو بيمشي بنفس الترتيب دوت، 5 سلسلة 5. تمام، انا اكمل لف الدايرة واكمل السطر وارجع لكم. خلصت الدور السادس والخامس، 1 2 3 4 5، الخامس، وهما 5 عواميد في الصف.
عملت السلسلة وجيت في الغرزة التانية وعملت غرزة منزلقة بالشكل ده وطلعت 1 2، وجيت برضو في العمود عملت عمود واللي وراه عملت عمود بالعمود الاولاني اللي هو الاصلي، بقوا كده 3. جيت في العمود اللي وراه عملت عمود 4، وبين العمودين الاخرانيين عملت عمود، وفي العمود الاخراني عملت عمود عشان يبقوا 6 عمود، وعملت سلسلة اهي 2 4 6. تمام. عملت السلسلة بتاعتي وجيت في العمود الاولاني عملت عمود، والعمود التاني عملت عمود، التالت عمود، الرابع عمود، والخامس بين البنين عملت عمود، اخر العمود الاخراني الخامس عملت فيه عمود عشان يبقى العدد كده 6. تمام اهي كده بقى ايه 6 في الدور السادس 6 عواميد. تمام. هكمل انا لاخر السطر وهرجع لكم. خلصت الدور السادس وببدأ هعمل كده الدور السابع، وشايفين الشكل عامل ازاي. انا قفلته كده بمنزلقة برضو وطلعت 1 2، وبرضو هنا باجي على العمود بعمل عمود، وعلى العمود التاني بعمل عمود فوق بعض، العمود التالت بعمل عمود، العمود الرابع بعمل عمود 1 2 3 4 5، وبين العمودين بعمل عمود الاخرين، وفي العمود الاخرين بعمل عمود اهي 2 4 6 7. يبقى الدور السابع 7 عمود سلسلة 7 عمود، وهكذا برضو اهو عمود فوق العمود عمود كده، فوق العمود عمود، فوق العمود عمود، فوق العمود عمود، وبين العمودين اعمل عمود معايا زيادة، والعمود العمود الاخراني بعمل عليه عمود واعمل سلسلة، واكمل بنفس الطريقة ديت ايه لاخر السطر. انا كده وصلت للدور السابع و7 عواميد اهو خلصتهم، وهبدأ الدور الثامن اللي هو دور التناقص. يعني انا هبدأ دلوقتي هعمل تناقص للغرزة بتاعتي، واول حاجة بعملها ان انا بطلع على العمود دوت هنا وبعمل منزلقة. تمام. وبطلع 1 2، وباجي على العمود اللي وراه وبعمل عمود، العمود اللي وراه عمود كده بالعمود الاولاني يبقوا 3. تمام. واجي على العمود اللي وراه بعمل عمود كده 4، والعمود اللي وراه بعمل عمود كده 5. انا في الدور ده الثامن بعمل 5 عواميد. تمام اهي 5 عواميد، وباجي بعمل 2 سلسلة وبدخل في الفراغ دوت اللي هو عندي هنا السلاسل دي السلسلة دي، بعمل عمود بلفة، بعدين سلسلتين، وبدل ما ادخل في العمود الاولاني هسيبه وهدخل في العمود التاني ده. تمام. واعمل عمود بلفة 1 اللي وراه بعمل التاني، بعمل التالت، الرابع، الخامس،
كده انا عملت التناقص، هنا غرزة وهنا غرزة، بدل بقى 7 بقوا 5. وبعمل 2 سلسلة وباجي في الفراغ هنا وبعمل عمود بلفة، 2 سلسلة، وابدأ اعمل التناقص في السبعة بتوعي التانيين. بسيب العمود الاولاني وامشي في العمود التاني بالشكل ده واعمل عمود بلفة، والعمود اللي وراه العمود اللي وراه كمان كده 4، والعمود الاخراني 5 سلسلتين، وبعمل عمود في الفراغ ده اللي هي السلسلة اللي انا عملتها بقى بالشكل ده. تمام، ده التناقص بتاعي 5 سلسلتين عمود سلسلتين 5. تمام، هنكمل السطر وهرجع لكم تاني عشان تشوفوا. انا كده عملت اول دور من التناقص ووصلت للمرحلة اللي انا هقفل فيها الدور، واخدت 2 سلسلة وجيت هنا عملت في الغرزة التانية من العمود وعملت منزلقة. تمام بالشكل ده. جزء الايه الشغل بتاعي بالشكل ده، التناقص اهو زي ما احنا شايفين. نيجي هنبدأ السطر اللي وراه واجي على العمود اللي جنبه واعمل منزلقة بالشكل ده واطلع 1 2، واجي على العمود اللي وراه واعمل عمود بلفة، واللي جنبه كمان اعمل عمود بلفة. يبقى انا كده عملت 3 اهم، التلاتة بتوعي الاولانيين. عملت 2 سلسلة وخدت الخيط، الاقي هنا في مسافة وهنا في مسافة للسلسلتين اليمين وشمال العمود اللي في النص. بعمل عمود بلفة في دي واعمل سلسلتين واجي اعمل عمود في لفة في الناحية التانية واعمل سلسلتين واجي اسيب العمود الاولاني واجي العمود التاني واعمل عمود بلفة، والعمود اللي وراه واعمل عمود بلفة، والعمود التالت واعمل عمود بلفة. وكده انا سبت العمود الاولاني وسبت العمود الاخراني وعملت 3 اللي في النص. عملت 2 سلسلة واجي في المسافة هنا اعمل عمود 2 سلسلة، والمسافة اللي بعديها اعمل عمود 2 سلسلة، وابدأ اعمل تناقص في الوحدة اللي وراها والعمود الاولاني اسيبه وادخل في العمود التاني بالشكل ده، والعمود اللي وراه كمان عمود، يبقوا كده 3 عواميد بلفة في التناقص بتاعي بتاع الوحدة. جيت انا عملت 2 سلسلة وفراغ اعمل عمود 2 سلسلة عمود زي ما احنا شايفين. السطر بتاعي تناقص في الوحدة بتاعتي بالشكل ده اهي 3 2 عمود 3 2 سلسلة عمود 2 سلسلة عمود 2 سلسلة و3، وهكذا لبقية السطر، وهرجع اوريكم الشكل. انا كده كملت السطر بتاع التناقص اللي التاني. احنا بدأنا التناقص من 7 عملناهم 5 وبعدين عملناهم 3. تمام، انا لو انت وانت بتشتغلي لقيتي فيه وسع او بالشكل ده ما تقلقيش جدا، التناقص اللي احنا بنعمله بيلم الشغل تاني وبيظبطه معاكي. تمام، خلينا نكمل شغلنا مع بعض.
بس انا اديتكم فكره علشان محدش يقلق لو لقينا ورور عمل كده معاكي، مش مشكله، هيرجع تاني يفرد معاكي لما تعملي التناقص. انا بعمل منزلقه بالشكل ده اهي في اول عمود معايا، وفي العمود التاني برجع اعمل كمان منزلقه بالشكل ده، واكمل 1 2 3 4 5. انا كده انا كنت عامله المنزلقه في العمود التاني علشان التناقص بتاعي. اجي هنا الاقي في فراغ اللي هو السلسلتين، اعمل عمود سلسلتين، فراغ التاني اعمل عمود سلسلتين، الفراغ التالت اعمل عمود سلسلتين. اجي هنا الاقي 3 عواميد، اجي في العمود اللي في النص واعمل عمود سلسلتين، ونفس الطريقة الفراغ الاولاني عمود سلسلتين، عمود سلسلتين، عمود سلسلتين، وفوق في العمود اللي في النص بعمل عمود، وهكذا لغاية لما اخلص السطر بتاعي بتاع التناقص بالشكل ده. تمام، شايفين التسلسل بتاعي وترتيب خطوة بخطوة. انا كده وصلت لاخر السطر بتاعي، وجيت عملت 2 سلسلة بتوعهم، وهعمل المنزلقة في التالتة هنا، هعمل منزلقة. تمام، 1 2، وهعمل الدور اللي بعديه. تمام، هنبدأ نعمل في العمود اللي طلعت بيه بعمل عمود تاني. تمام، وباجي اعمل في الفراغ اللي وراه بعمل 2 عمود 2 عمود كده، يبقى كده 1 2 3 4 وعمود في العمود بقوا 5. تمام، باجي اعمل بعد كده بمشي بالترتيب اللي هنقوله دلوقتي للعواميد في الفراغات. اول عمود اول فراغ بعمل 1 2 هنا هو 3، وفي العمود بعمل 4. تمام، باجي في الفراغ اللي وراه بعمل 1 2 3. تمام، باجي في الفراغ اللي وراه بعمل 1 2 3 2 هنا 2 وواحدة هنا 3 واحدة في العمود يبقى 4. يبقى أنا بمشي بالعواميد 3 زي ما كده 1 2 والتالت في العمود في العمود. تمام، واللي وراها بعمل 4 1 2 و3 في الجزء دوت اهو من الغرزة، والرابع في العمود. تمام، باجي هنا بعمل 3 عمود 1 2 وفي العمود اللي قصادي دوت بعمل الرابع التالت قصدي، وبعمل 4 في اللي وراها 1 2 وبعمل في الجزء ده من الغرزة بعمل عمود، وفوق العمود انا بعمل عمود. يبقى انا بمشي بالترتيب ده 3 الاولاني 5 وبعد كده 4 وبعد كده 3 4 3 4 لغاية اخر السطر. انا كده وصلت لاخر السطر معاكم، وبدأت انا كده عملت هنا انا عملت واحدة وهعمل التانية. تمام، ودخلت في الغرزة التانية بالشكل ده
وعملت منزلقة اهي. ادي كده شكل الغرزة وشكل ايه النظام بتاعنا وترتيبها. هنيجي هنا نعمل غرزة حشو بالشكل ده اهي، وبعدين بنطلع مع بعض 1 2 3 ونعد 1 2 3 وندخل في العمود الرابع ونعمل غرزة حشو، نطلع 1 2 3 ونعد 1 عمود، هنا عمود عمود 2 3 وندخل في الرابع ونعمل غرزة حشو، نطلع 1 2 3 ونيجي هنا انا دخلت في العمود دوت 1 2 3 وادخل في العمود الرابع واعمل غرزة حشو 1 2 3 و1 2 3 وفي الرابع بعمل غرزة حشو على مدار 1 2 3 على مدار ايه كل العواميد بالشكل 1 2 3 وادخل في الرابع واعمل غرزة حشو. انا هلف الشغل بثلاثات بالشكل ده وهرجع لكم تاني. انا كده وصلت لنهاية السطر واللي هو بعمل فيه 3 وجيت هنا في الاول غرزة اللي هي الحشو وعملت منزلقة بالشكل ده ودخلت في الثلاثة الاولانيين وعملت غرزة حشو 1 2 3 4 5 وجيت خدت العمود بتاعي تاني عملته هنا بالشكل ده علشان يبقى انا عملت كده حرف الفي بتاعنا اللي احنا اخدناه قبل كده في فيديوهات تانية لينا على القناة. عملت حرف الفي في جيت خدت الخيط في التجويف التاني بتاع التلات تانيين وجيت عملت عمود بلفة واتنين عمود بلفة 2 سلسلة 2 عمود بلفة تاني في نفس المكان. تمام. خدت الخيط وريحت تاني هنا عملت عمود بلفة في التلات تانيين عمود بلفة 2 سلسلة عمود بلفة. تمام. وخدت الخيط وجيت في الفراغ اللي وراه عملت 2 عمود بلفة سلسلتين 2 عمود بلفة تاني بالشكل ده. تمام. هو ده الشكل اللي هنمشي بيه دايما يدور الايه السطر بتاعنا. هو ده السطر اللي ايه هنشتغل بيه مرة 2 عمود، مرة عمود سلسلتين عمود وبعدين مرة اللي وراها 2 عمود سلسلتين 2 عمود لغاية اخر السطر وهوريكم هنعمل ايه. انا هنا وصلت الى اخر السطر وهبدأ اعمل المنزلقة بتاعتي اهي 1 2 3 وهبدأ كده تمام اهي. انا عملت كده المنزلقة بتاعتي وجيت جيت في الغرزة ديت وعملت منزلقة تاني ودخلت عملت غرزة حشو بالشكل ده. تمام. انا كده عملت في غرزة الفي اللي انا عملتها الاولانية. جيت خدت الخيط وفي العمود اللي هنا قبل الفراغ عملت دخلت فيه دخلت في العمود كده وعملت عمود بلفة واهو طلعت 1 2 3 وجيت هنا في الغرزة دي وعملت غرزة حشو. تمام. هنا خدت الخيط ودخلت في الفراغ بين 2 السلسلتين وعملت عمود وطلعت 1 2 3 وعملت الغرزة بتاعتي هنا دخلتها الإبرة اهي وعملت
غرزة حشو. خدت الخيط ودخلت تاني 1 2 3 وغرزة حشو. هنا عملت 1 2 3 وبعمل كمان 1 رابع، 1 2 3 وغرزة حشو بالشكل ده. عملت كام زهرة؟ 1 2 3 4. تمام. هنا الغرزة هنا نيجي في السبعة بتاعتنا ونيجي نعمل غرزة حشو بالشكل ده. تمام. اجي اخد الخيط وفي العمود اللي قبل السلسلتين اجي اعمل عمود بلفة واطلع 1 2 3 وادخل في الغرزة دي اهي واعمل غرزة حشو. اجي اخد الخيط وادخل في الفراغ في النص اللي هي السلسلتين واعمل عمود بلفة واطلع 3 سلاسل وادخل في الجزء ده واعمل غرزة حشو تاني، عمود بلفة 3 سلاسل وادخل في الجزء ده اهو واعمل غرزة حشو، عمود بلفة 3 سلاسل، ادخل في الجزء دوت اهو واعمل غرزة حشو. انا عملت كده 1 2 3 4. اجي في الفراغ دوت واجي اعمل غرزة حشو وهكذا اهي الغرزة بتاعتي كده. وده الجزء التجميلي بتاع المفرش او الكوستر بتاعي. انا بعمل الغرز التجميلية بتاعتي وبنفس الترتيب وبنفس الخطوات لغاية لما اوصل لاخر السطر. انا كده وصلت لاخر السطر بتاعي بتاع الجزء الاخراني بتاع انا هنا اهو عملت، كنت عامله غرزة حشو اهي هنا في الاول. تمام. دخلت فيها وعملت منزلقة بالشكل ده، عملت الخيط وبشيل الخيط وبقطعه. وانا كده عملت المفرش بتاعي. او لو حابة انتي تستخدميه ككوستر للطبق مفيش مانع. وبكل خطواته بالترتيب عملناهم مع بعض. ان شاء الله باذن الله يكون استمتعتوا معايا ومع الفيديو الجديد بتاعنا. عرفنا طريقة جديدة لشغل الكوستر دوت والمفرش. طبعا لو الخيط اتعمل اضخم من كده بيبقى يكبر ويوسع. لو حابة تبدأي تشتغلي من جديد ممكن تعملي الوحدات اللي هي تكبر الشغل شوية في الجزء الخلفي دوت من الشغل بتاعي، وتعملي الوحدات اللي هي العمود بلفة، ونبدأ نعمل من جديد سطر من ورا سلاسل، ونبدأ نطلع تاني ونعمل نفس الترتيب ونفس النظام. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا مع بعض ويكون الفيديو النهارده نال اعجابكم. الى اللقاء في فيديو اخرى باذن الله.